السلام عليكم الاخوان، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم واحد البلباله واقعه في المغرب. الناس اللي توصلوا بدوك الروابط ولا بديك الرسالة في الهاتف ديالهم كتقول لهم باللي خصهم يخلصوا الغرامة ديال السير، ما تدخلوش لدوك الروابط نهائيا، حيت الرابط مزيف ما تابعش المنصة ديال وزارة العدل المغربية. المهم حديو راسكم، راه واقعه البلباله اليوم. بشحال من واحد دخل كيخلص، لحقاش داك الموقع كيشبه الموقع الاصلي ديال الدولة. شو ها بزاف الناس وصلتهم رسالة باش يخلصوا مخالفات السير في واحد الموقع مزيف كيشبه لحد الكبير الموقع الوزارة المتعلقة بدفع الغرامات. هذا راه موقع اصلي، هذا ديال الدولة، تبع الدولة بصح. المهم اللي بغى يشوف يدخل الموقع الاصلي، غنخلي لكم الموقع كيشرح الطريقة تشوف المخالفات الا كانوا عندك وكيفاش تخلص. المهم الموقع غنخليه لكم لتحت، كتقرا دوك المهم الشرح كامل، وغتلقاو الرابط اللي غيدخلكم لهذا الموقع مباشرة الحقيقي اللي تابع للدولة. المهم هو داك الاخوان، ما تبقاوش تكليكيو فين ما صيفط لكم شي واحد شي رابط ولا يا لا هو داك. تهلاو، واللي بغى يبارطاجي الفيديو مع صحابو يعلم لهم يبارطاجيه.